إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا. الله ما شاء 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 الله. इसके वालिद जो मेरे भी वालिद हैं वो बड़े खुश हो गए इंशाअल्लाह. الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. الله. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. मौलवी इतनी ढीली सुभान अल्लाह उसने जोर इतना लगाया. وما يستوي البحران هذا عذب فرات سائغ شرابه وهذا ملح أجاج. نعم ما شاء الله. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. ما شاء الله. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن. بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في
أحسن